النقاط الثلاثة. الميناء يريد أن يصالح جماهيره ويرد الاعتبار بعد الخسارة ب4 أهداف مقابل هدف وحيد في مباراة الذهاب، كذلك بعد فوزه الثمين بهذا الملعب في الجولة الأخيرة هناك في الجولة 20 على حساب شقيقه الأصغر نادي نفط البصرة. اليوم كذلك يريد أن يعزز الارتقاء بسلم الترتيب لمنافسات دوري نجوم العراق لقمة هذه المباراة بعد انطلاق صافرة البداية من الدولي أحمد كاظم. نبدأ بالتعريف على أسماء اللاعبين وتشكيلة الفريقين. هنا تشكيلة المدرب المصري هيثم شعبان مدرب نادي الكناري، بالحراسة حسين حسن، وخط الدفاع المؤلف من عمر نوري، كارلوس كايو، حسن خالد، مجتبى صالح، بينما أحمد صلاح ومحمد عبد الرحمن، يونس غني، وأبو بكر خليفة، حسين علي، وكسمو وداوودة. هي تشكيلة نادي الكرخ، بينما هناك تشكيلة نادي الميناء. السفانة كتيبة الشاطر حسن أحمد، بالحراسة جعفر شنيشل، وخط الدفاع المؤلف من عباس ياس، حسن عودة، محمد غالب، مسلم موسى، بينما في خط الوسط مجتبى علي وأياد عبد فرحان، حميد علي كرار، جعفر، محمد شوكان، وسالم أحمد. هي تشكيلة الميناء. مرت هذه الكرة وغادرت أرضية الملعب، كرة تغادر أرضية الملعب، المباراة بأنفاسها الأولى. نعم، نادي الكرخ قادم من تعادل أمام الطلبة بعد ما تعادل بهدف لمثله، كذلك الميناء بعد الفوز الثمين على نفط البصرة بهدف دون رد في مباراة الإياب. هو تعادل في مباراة الذهاب أمام نفط البصرة، لكن في المباراة الأخيرة تغلب على نفط البصرة بهدف اللاعب محمد شوكان. رغم الغيابات اليوم بصفوف نادي الميناء، غياب اللاعب محمد خضير بسبب الحرمان وحيدر سالم كذلك، لكن بغياب الإصابة أحمد محسن وحمزة هادي. بينما هناك أيضا غيابات مؤثرة بصفوف نادي الكرخ للكناري، غياب اللاعب تالا وبولوكا وصالح جمعة بسبب الإصابة، يغيب عن هذه المباراة. نترقب ونشاهد 3 غيابات بصفوف نادي الكرخ. هذا خليفة أبو بكر حاول العبور لكن يأتي الإبعاد من محمد غالب، خلص هذه الكرة محمد غالب وغادرت أرضية الملعب. نترقب ونشاهد من يفتتح التسجيل، نظرات للمدرب المصري. هذا هو هيثم شعبان المصري، درب نادي الداخلية المصري. وهنا جماهير السفانة للميناء هم يترقبون. هنا العرضية، الكرة وصلت، أول لا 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 لا، غلطة الشاطر بلف وغلطة الحارس تكلف هدف، تكلف هدف يا جعفر شنيشل. ولنادي الكناري يفتتحون التسجيل بخطأ من الحارس، خطأ. نعم، فاجأ الحارس جعفر شنيشل، لن يتمكن من السيطرة على الكرة الماضية ودخلت الشباك، خادعت الحارس. غلطة الشاطر بلف يا جعفر، لكن غلطة الحارس تكلف هدف، وكلفت الميناء الهدف الأول في المباراة. بالدقائق الأولى يأتي الهدف الأول لنادي الكرخ للكناري، يغرد على أغصان مرمى الحارس جعفر شنيشل بالهدف الأول لنادي الكرخ. بالدقيقة الثالثة يفتتحون التسجيل بخطأ فادح من الحارس، يقطع جعفر شنيشل بالكرة الماضية ويتسبب بهدف لفريقه. ما عليك، لابد أن تعوض يا جعفر، ولابد أن تنتبه وتصحح هذه الأخطاء يا جعفر شنيشل. مرت في وسط الملعب مسلم موسى لمحمد غالب، يعيد الكرة من محمد، هنا نقلة لحميد علي، حميد يلعبها لمسلم، مرت هناك من مسلم وبوسط ملعب حميد لعباس ياس لسالم أحمد، مهاجم منتخبنا الأولمبي، أحد استدعاءات المدرب راضي شنيشل وضم لتشكيلة المنتخب الأولمبي، نتمنى له التوفيق. بالمناسبة المهاجم الوحيد عند الميناء والمهاجم الصريح لنادي الميناء هو اللاعب سالم أحمد، ونعم بتصريح للكادر التدريبي قال نستغنى عن جميع لاعبينا
في حال تم استدعائهم للمنتخب الأولمبي وتفريغهم من أجل المهمة الوطنية. هذا شيء كبير ويحتسب لإدارة نادي الميناء وكذلك لمدرب الميناء الكابتن حسن أحمد والكادر المساعد. سلامة اللاعب سالم أحمد، نحتاج سالم كثيرا يا شباب، كذلك عنده مهمة وطنية لخدمة البلد لمنتخبنا الأولمبي. وسالم سقط أرضا بعد الهدف الأول لنادي الكرخ. جاء الهدف وأخطأ الحارس بالكرة الماضية التي دخلت الشباك، وأصبحت نتيجة المباراة بهدف مقابل لا شيء. الفريق الضيف يفتتح التسجيل بالدقائق الأولى بعد أن عرفنا على أسماء اللاعبين وتشكيلة الفريقين. نعم، نترقب ونشاهد نادي الكرخ حل ضيفا هنا بملعب السفانة بهذه الأشرعة المائلة بأمواج البحر بالسفانة، وهنا هتافات الجماهير حاضرين من كل مكان. نعم، من الشعيبة، من الكزيزة، من القرنة، من الهارثة، من 5 ميل، من العشار، من الحيانية، من الشعيبة، من كل مكان حضروا حتى يؤازرون السفانة بقمة هذه المباراة وهم يبحثون عن النقاط الثلاثة. ننتظر، نترقب، فبالانتظار نعم يتحقق الانتصار. هل سيتحقق لصاحب الأرض والجمهور بعد أن أخطأ الحارس؟ هذا لا يعني بأن الحارس سيتحمل الجزء الكبير. نعم، ربما يتحمل أخطاء، لكن ربما كان تفكيره مشتت بعض الشيء، ونتمنى أن تعالج هذه الأخطاء في المستقبل وفي الأيام القريبة. الحديث عن الحارس جعفر شنيشل، هو واحد من الحراس الشباب المميزين في دورينا، قاد الكثير من المباريات مع نادي الميناء، وبالفعل أخذ الثقة الكافية والدعم الكبير من الكادر التدريبي الكابتن حسن أحمد. هنا الكرة لحسن عودة بوسط الملعب لنادي الميناء. محمد غالب، من محمد غالب الاعتناء بالكرة تحت اقدام محمد. هناك نقلة لحسن، من حسن يلعبها للأمام مجتبى، هناك من مجتبى لعباس إياس بوسط الملعب. عباس، هذا أياد عبد فرحان، وعادت بوسط الملعب. نقلة هنا خليفة أبو بكر، مر أبو بكر، عدى خليفة، مر الأسمر النيجيري يحاول العبور القادم من زاخو، والكرة بوسط الملعب لأحمد صلاح وصافرة. هناك لا، الحكم المباراة يطلب استمرارية لعب حتى عادت كرة الحارس جعفر شنيشل. من جعفر هناك لمجتبى، مجتبى علي، الاحتلال بالكرة عادت لمحمد غالب. محمد غالب واحد من المواهب الشابة مع نادي الميناء، مع السفانة، الكيان العريق والكبير لهذا النادي الذي تأسس عام 1931، واحد من أعرق أندية العراق. مرت الكرة هناك وللأمام، نقلة ممكن أن يعود الميناء ويعدل النتيجة. نترقب، نشاهد، أو ممكن أن تضاعف نتيجة المباراة للفريق الذي حل ضيفا. ها نحن ننتظر ونشاهد. محمد غالب، فكل شيء ممكن. هنا لحميد علي، من حميد يعيد الكرة للمدافع محمد، من محمد لمجتبى علي، مجتبى والكرة بوسط ملعب. هناك نقلة من مجتبى لمسلم موسى من الجهة اليسرى، عدى مسلم، مر مسلم، هو من ينتظر، هو من يترقب، ولكن الإبعاد كان حاضر بالكرة الماضية التي غادرت أرضية الملعب. كان ضمن استدعاءات المدرب راضي شنيشل، ولكن بالأخير لن يبقى في قائمة راضي شنيشل من لاعبي نادي الميناء باستثناء المهاجم سالم علي، واحد من أبرز المهاجمين الشباب في دوري نجوم العراق. مرت الكرة هناك بنقلة لا زالت مستمرة حتى الآن، فكل شيء مستمر بندية هذا اللقاء. وهناك صافرة بعد التدخل والخطأ على اللاعب كرار جعفر بالكرة الماضية. هذا أياد عبد فرحان، محاولة العبور يا أياد، والصافرة والخطأ من الدولي الدكتور أحمد كاظم هو من يضبط هذا اللقاء. صافرة حكمنا الدولي تشير لوجود خطأ بعد التدخل بالكرة الماضية. نعم، لقاء ممتع ما بين السفانة والكناري. الكناري يريد أن يغرد هنا بأغصان
ملعب الميناء بملعب السفانة أمام صاحب الأرض والجمهور. كرة أمامية تلعب طويلة وهنا تعود من جديد، هي بنقلة ما زالت مستمرة محمد غالب، والكرة عادت من مجتبى علي وللأمام يا مجتبى، مرت لسالم، كادت تنتصر يا سالم وتعود من حميد. هذا حميد أم عباس؟ لا، يتعثر بالكرة الماضية، الكرة انقطعت يا حميد علي وعادت من جديد هنا أحمد صلاح، مرت يا أحمد صلاح، هي للكرخ، هي للكناري، عباس ياسر قطع الطريق وهنا صافرة لحكم المباراة، صافرة حكم اللقاء تشير لوجود خطأ للدولي. نعم، حكمنا الدولي الدكتور أحمد كاظم دكتوراه تربية رياضية نال الشارة الدولية منذ عام 2022، أفضل حكم في عام 2023 حسب استفتاء مجلة مشاهير العراق. هذه لقطة الهدف الأول التي أخطأ بها الحارس جعفر شتيشل، وبالآخر الهدف جاء للفريق الضيف الميناء. نستقبل ضيوفه ويرحب بالضيوف ويقدم هدية على طبق من ذهب من الحارس جعفر شتيشل. مرت الكرة هنا بالراس خليفة أبو بكر وغادرت أرضية الملعب. الكرخ رغم الغيابات، غياب اللاعب تالا وكذلك المحترف المصري صالح جمعة، وأيضا غيابات نادي الميناء دائما اللاعب الموهوب محمد خضير بسبب الحرمان، وأحمد محسن أبو كريشة، كذلك حمزة هادي بسبب الإصابة. هذا هو المدرب المصري شعبان هيثم شعبان بتوجيهاته لنادي الكرخ. آخر مباراة تعادل مع نادي الطلبة بهدف لمثله. تلعب الكرة هنا بنقلة وغادرت أرضية الملعب في مباراة الذهاب التي انتهت بملعب الراحل أحمد راضي ب4 أهداف مقابل هدف وحيد لصاحب الأرض لنادي الكرخ. واليوم حل ضيفا هنا بملعب الميناء وهو كذلك يبحث عن خطف النقاط الثلاثة. تلعب هنا الكرة، يأتي الإبعاد وتتخلص من محمد شوكان صاحب هدف الفوز في المباراة الماضية. محمد جبار شوكان سجل في مباراة نفط البصرة والميناء التي انتهت بهدف دون رد. هل يتمكن من التسجيل ويعدل نتيجة المباراة لقمة هذا اللقاء ما بين الأزرق الميناء؟ نعم، لون السماء والماء بهذه المباراة. هل يفرح جماهير البصرة الحاضرة وهم يترقبون وهم يساندون السفانة بهذا اللقاء؟ هي تلعب هناك من حميد، عادت من مسلم موسى لمحمد غالب. محمد غالب الاحتفاظ بالكرة من محمد، يلعبها باتجاه اللاعب حميد علي. حميد هنا العرضية وصلت لآيات. عابد فرحان يحاول العبور من آيات، انقطعت وعادت بوسط الملعب لحسن. هناك من مجتبى، مرت الكرة الآن، هي الآن ولا زالت يا جعفر. العرضية لآيات والإبعاد من كايو البرازيلي أبعدها. السيليساوي البرازيلي أبعد الكرة الماضية وعادت الآن. محمد غالب هنا لمجتبى، من مجتبى لمحمد. محمد غالب يلعب الكرة هنا نقلة، اياد عبد فرحان لسالم، مرت يا سالم، ضاعت يا سالم. برافو من سالم، سدد من مكان بعيد ولكن غادرت أرضية الملعب يا سالم. الكرة غادرت أرضية الملعب يا سالم. كرات ومحاولات مستمرة حتى الآن بقمة هذا اللقاء، ما زلنا نترقب. الكرة مرت هنا بوسط الملعب، خليفة أبو بكر يلعبها من خليفة وتعدي من أحمد، هناك ليونس غني، وصلت لجعفر شديشل، من جعفر لمحمد غالب. هذا هو محمد غالب يلعب هذه الكرة الآن، عادت وبنقلة لا زالت مستمرة حتى الآن. الكرة تعود، كل شيء مستمر بندية هذا اللقاء والبحث عن هدف يعدل نتيجة المباراة. جاء الهدف المبكر بالدقائق الأولى، لكن جماهير الميناء تطالب اللاعبين بتسجيل هدف تعديل، وهل ينجحون ويعدلون نتيجة هذه المباراة؟ هل يتمكن الميناء ويعيد المباراة للتعادل حتى تعود كفة بكفة، أم تستمر ندية هذا اللقاء بتقدم نادي الكرخ الذي حل ضيفا؟ مرت من شوكان، انقطعت من كايو، تتخلص الكرة وتعود هناك بنقلة بوسط الملعب قريبة من اللاعب مجتبى علي، مجتبى لمحمد غالب، هو بوسط الملعب يا محمد غالب. هي عادت الآن
مجتبى لمحمد عباس، من عباس ياس لسالم احمد، مر بالكره سالم، تنقطع وطالت على اللاعب كرار جعفر. غادرت ارضيه الملعب يا كرار جعفر، طالت على كرار جعفر. مستمره نديه هذا اللقاء بهذه المباراه، سقوط احد اللاعبين وجماهير الميناء الحاضره وهي تؤازر وتساند السفانه بقمه مباراه اليوم. سلامه اللاعب عباس وسلامه اللاعب مجتبى صالح. هذا مجتبى صالح لاعب نادي الكرخ واللي سقط ارضا، واحد من المدافعين المميزين في دورينا حتى الان، يقدم معطيات رائعه. مرت الكره هنا بالراس، تتهيأ من محمد جبار شوكان اللاعب الخبره، يلعبها هناك باتجاه اللاعب مسلم موسى، العرضيه تلعب ولكن تنقطع هنا بوسط الملعب من اللاعب احمد ليونس. مرت يا يونس للاعب هذا داوودة، من داوودة عادت للاعب احمد صلاح، من صلاح تعود كايو، كارلوس كايو يلعبها كايو وعدت للامام يا كايو، مستمرة حتى الان وكل شيء مستمر. كايو عنده هدف في شباك النفط، واحد من اللاعبين المميزين. وتعود الكرة البرازيلي للموسم الثاني مع نادي الكرخ بوسط الملعب. هنا نقلة من اللاعب يونس غني مثل نادي الكاظمية في دوري الدرجة الأولى. وتعود مرة أخرى خليفة أبو بكر، خليفة مر، خليفة يدخل منطقة العمليات، خليفة يحاول ولكن الإبعاد يأتي من دفاعات السفانة، يبعدون الكرة الماضية. غادرت أرضية الملعب، هناك راية للمساعد محمد اياد، المساعد الثاني لحكم المباراة، أيضا من بغداد، بكالوريوس آداب، عنده 6 مباريات. آخر مباراة قاتها هي مباراة النجف وأربيل التي انتهت بهدف لمثل واحد من الحكام المساعدين من الشباب الطموحين. نعم بقراره كان قريب وأشار لحكم المباراة، هذا هو المساعد محمد اياد، بعد التدخل بالكرة الماضية ما بين اللاعب كرار جعفر وكذلك مجتبى بالتدخل مع اللاعب احمد الصلاح واللاعب عباس. كلام ما بين حكم المباراة، حكمنا الدولي 14 مباراة في دوري نجوم العراق وكذلك 23 مباراة دولية. آخر مشاركة دولية كانت في بطولة غرب آسيا للشباب، وآخر مباراة دولية كانت مباراة المنتخب التايلندي والمنتخب الأردني، ومن ثم يعود ليكمل مبارياته في دوري نجوم العراق. وبالمناسبة الدكتور أحمد كاظم هذا الموسم أول مباراة يقودها لنادي الميناء وبملعب الميناء. هل يتمكن من التعديل ويعدل نتيجة المباراة أم يبقى التقدم لنادي الكرخ؟ استغل الخطأ من الحارس وسجل الهدف الأول بعد أن أخطأ جعفر شنيشل. هل يصلح الأمور نادي الميناء ويقود المباراة بهدف تعادل؟ نلعب بدقيقة 19 من أحداث الشوط الأول. كرة تحت أقدام اللاعب محمد غالب، من محمد غالب يلعبها طويلة لسالم، من سالم ارتقاء جميل لكرار جعفر لكن يأتي الإبعاد، تتخلص هناك من عمر نوري. عمر بعد الكرة باتجاه اللاعب خليفة أبو بكر، هناك عدت وللأمام يا خليفة لتعود من مجتبى علي، مجتبى لعباس ياس، عباس هناك لمسلم موسى بالجهة اليسرى، مسلم يحاول العبور لكن تعود مرة أخرى لعباس، هي بوسط الملعب، نقلة من عباس تعود لمحمد غالب، من محمد غالب. هل تكون الغلبة لنادي الميناء بطموح الشباب، عزيمة الشباب وإصرار الشباب ودعم الجماهير البصرية لهذا الكيان الكبير، لهذا العنوان الكبير؟ نعم الميناء يعلم والجميع يعلم بأن فريق الميناء عانى كثيرا في المرحلة الأولى وكذلك في مبارياته الأولى، حتى بواحدة من المباريات انسحب ولن يكمل تلك المباراة، لكن عاد بهيبة وغيرة البصرة لينافس من جديد ويعيد اسم الميناء لسلم الانتصارات. واليوم تشاهد الميناء واحد من الفرق الصعبة ومن الأرقام الصعبة حتى الآن، بما يقدم من معطيات كبيرة، من مباريات جميلة، حيث حقق الفوز ب7 مباريات
وخسر 8 تعادل 5. عادت هناك من جديد وغادرت أرضية الملعب. مستمرة ندية هذه المباراة. كرار جعفر يبدأ اعتراضه باللقطة الماضية، وهذا هو أحمد صلاح. شاهد بعد التدخل ما بين اللاعب أحمد صلاح واللاعب حسن عودة بالكرة الماضية. كانت هناك صافرة لحكم المباراة نادي الكرخ بعد التعادل أمام الطلبة بهدف لمثله. حقق الفوز ب3 مباريات وتعادل ب10 بينما خسر 7 مباريات. لن يقدم تلك المعطيات الكبيرة كما اعتدنا على الكرخ، أيضا من الفرق المميزة، من الفرق الطموحة، الفرق التي تنافس نعم في دوري نجوم العراق. وكذلك هنا بهذا الملعب يوم 10/4 كذلك بعد 4 أيام فقط سيواجه الشرطة بهذا الملعب في مباراة ربع النهائي لبطولة كأس العراق بهذا الملعب وأمام هذه الجماهير البصرية. وكذلك ستحضر جماهير الشرطة، جماهير القيثارة، حتى تمتلئ هذه المدرجات بليلة أكيد ستكون كبيرة وممتعة، ستجمع الميناء والقيثارة في بطولة كأس العراق. مرت الكرة هنا العرضية وصلت، ومن جديد الشرطة الآن هو من يتصدر الترتيب متساويا كذلك مع القوة الجوية بالنقاط وبالأهداف. عادت من جديد هنا بنقلة، وصلت هنا لوسط الملعب وتعود، تنقطع من كرار وتستمر هناك، تلعب من عمر بأقدام اللاعب محمد عبد الرحمن. حاول أن يعدي خليفة أبو بكر لكن وصلت الكرة سهلة للحارس جعفر شنيشل. من جعفر لمحمد غالب، يلعبها لعباس ياس بوسط الملعب. يا عباس ياس، هناك من ينتظر ويشاهد. يا عباس ياس والكرة لمحمد شوكان. شوكان عدى لحميد، تنقطع الكرة. عادت هنا بأقدام اللاعب مجتبى صالح، من صالح لأحمد. أحمد يلعب هذه الكرة بنقلة من أحمد، ووصلت هنا للحارس جعفر شنيشل. سهلة يا جعفر، الكرة سهلة وصلت من جعفر وعباس ياس. من ياس لمجتبى علي، مجتبى يلعب هذه الكرة للأمام، تنقطع وتعود هناك من اللاعب خليفة أملي داوودة بأقدام كايو. تغيير للجهة اليسرى، كرة بالراس ونقلة للأمام من مجتبى صالح، تنقطع وهنا حميد علي يحاول، يبدأ اعتراضه الشاطر حسن أحمد. ما هي الخطة التي رسمها حسن أحمد حتى تغيرت الأمور وحتى استطاع نادي الكرخ أن يسجل هدف من خطأ الحارس جعفر شنيشل؟ حتى الآن الأداء متكافئ ما بين الفريقين، لن نشاهد بتلك الكرات الخطيرة التي تهدد مرمى الحراس، ولن نشاهد بتلك أيضا الهجمات التي تكون هي أشبه بالأهداف. حتى الآن هي غائبة باستثناء الهدف الوحيد الذي جاء في الدقيقة 3 من أحداث الشوط الأول. كايو يلعبها من كايو لمجتبى صالح، مجتبى صالح بوسط الملعب. هنا الكرة بنقلة من يونس غني، غني يا يونس يلعبها لمجتبى صالح، من مجتبى تعود مرة أخرى. داود يحاول الآن والكرة ما زالت بأقدام اللاعب يونس غني. حول هذه الكرة من يونس، تنقطع من مجتبى وتعود لنادي الميناء مرة أخرى. هناك بنقلة تعود من داودة والكرة بوسط الملعب. أحمد صلاح، أحمد صلاح في وسط الملعب يتوغل، يحاول العبور، البحث عن زميل، يلعب هذه الكرة هناك بالجهة اليمنى. عادت من لاعب، نعم هذا هو بوسط الملعب أحمد، يعيدها أحمد لمحمد عبد الرحمن. عادت ليونس غني، من يونس تتهيأ تعود لمجتبى، مجتبى مرة أخرى. يونس تمريرة طويلة للأمام من يونس بنقلة أمامية. مرت هناك محاولة العبور حسين علي، من حسين علي يحاول لمحمد عبد الرحمن وغادرت أرضية الملعب. الكرة غادرت أرضية الملعب. مستمرة هذه المحاولات ما بين لاعبي الفريقين، ما بين الميناء السفانة والكرخ حتى الآن. فالميناء يبحث عن هدف
حتى يصالح هذه الجماهير، هذه الوجوه النيرة الحاضرة وهي داعمة ومساندة لنادي الميناء. هذا هو اللاعب أبو بكر خليفة، وركنية على التنفيذ يونس غني، يلعبها من يونس. هنا وصلت الكرة بنقلة داخل منطقة ال 18 بتسديد جول. لا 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 لا، القائم يرفض الكرة الماضية وتعود بتلك الكرة الجميلة من هذا الأسمراني. حاول اللاعب أبو بكر خليفة النيجيري بأن يضيف الهدف الثاني. شاهد هذه الإعادة كيف وصلت وراسية اللاعب خليفة، والقائم الأيمن يرفض كرة خليفة أبو بكر وغادرت أرضية الملعب. أبو بكر خليفة كاد أن يضيف هدف ثاني في المباراة ولكن غادرت وأبعدت. القائم هو من تألق وبعد الكرة الماضية. شاهد تعدي هناك بقدم اللاعب مسلم موسى لعباس ياس، من عباس تصل لكرار، من كرار جعفر تعود محمد غالب، محمد لأياد، أياد عبد فرحان بوسط الملعب، من أياد عادت الكرة هنا بنقل أياد لسالم، من سالم أحمد تنقطع يا سالم وتعود هنا الكرة بنقلة من اللاعب حسين علي، برهي من حسين علي لاعب للنجف مثل العديد من الأندية، ويحاول العبور بهذه الكرة من اللاعب محمد عبد الرحمن وبوسط الملعب من محمد عبد الرحمن. نعم يبدأ اعتراضه على المساعد حكم المباراة محمد أياد من الكرة الماضية، والتدخل كان هناك والخطأ، والصافرة لمصلحة نادي الميناء هي مرت الآن من اللاعب حميد علي. عرضية يا حميد وصلت للاعب سالم، مررها لكن قريبة من كايو، كايو قريب، كارس كايو من البرازيلي وطالت هنا الكرة تصل لمحمد غالب، محمد غالب يعيد الكرة للحارس جعفر شنيشل، من جعفر شنيشل وصلت يا جعفر هناك لعباس إياس، من عباس بوسط الملعب لأياد عبد فرحان. هل يفرح هذه الجماهير البصرية؟ مر أياد عدى أياد سدد أياد، يا الله يا أياد، تسديدة رائعة من أياد، برافو لأياد عبد فرحان، هي كادت أن تفرح الجماهير بتسديدة وصاروخ جول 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 عباس ياس، يا عباس هدف يا ناس، هدف يا ناس، هذا عباس ياس يسجل هدف جميل بصراوي جميل، هدف رائع، روعة يا عباس، روعة يا عباس أمام انظار هذه الجماهير وهذه الناس يا عباس. هذا صاروخ بهدف جميل من مكان بعيد بتسديدة رائعة لا تصد لا ترد، بهدف نعم جميل وضعها في سقف المرمى، عدلت نتيجة المباراة. هدف جميل، الميناء يعود، الميناء يعود ويعدلون نتيجة المباراة من عباس إياس، يوقع على شباك الكناري ويعدل نتيجة المباراة. هدف للميناء، هدف للكناري بهدف جميل من اللاعب عباس إياس. روعة عباس يعدل نتيجة المباراة بقمة هذا اللقاء. حتى الآن هنا غادرت أرضية الملعب يتعود الآن بنقلة مرت من جديد وغادرت أرضية الملعب. شيء جميل وممتع بهذه الأجواء الرائعة بملعب الميناء الأولمبي، وتستمع لهذه الهتافات وهذه الأغاني وهذه الأناشيد الجميلة بهذه الأمسية الرائعة في لقاء جميل وكبير وممتع في مباراة الإياب
ذكرنا بعد ما انتهت مباراة الذهاب ب4 أهداف لنادي الكرخ مقابل هدف، والميناء يبحثون عن الفوز من خلال مباراة اليوم. أبناء المدرب حسن أحمد، أبناء الشاطر، هم يبحثون عن هدف لكي يضاعف نتيجة المباراة أمام كتيبة الجدع المصري هيثم شعبان. نترقب ونشاهد وننتظر. نعم، هذا الموسم 4 مدربين من مصر دربوا في الدوري العراقي، حمزة جمل وحسام البدري ومؤمن السليمان وهيثم شعبان. حمزة الجمل ودع النجف، وكذلك حسام البدري ودع الزوراء. بقي مؤمن سليمان مدرب القيثارة، وهنا مدرب نادي الكرخ. عدت الكرة هنا للأمام ووصلت للحارس، نعم حسين حسن حارس منتخبنا الأولمبي، واحد استدعاءات المدرب راضي شنيشل لصفوف كتيبة المنتخب الأولمبي. عدت الكرة هناك بنقلة، وصلت وللأمام، تعود الحارس جعفر شنيشل. 1 للميناء 1 للكناري. فحتى الآن ندية المباراة مستمرة بهذا اللقاء ما بين الفريقين، والكرة تحت قدام اللاعب عباس إياس صاحب الهدف الجميل بهذه المباراة وهدف التعادل. نترقب، كانت الأجمل من ذلك قبل أن يسجل الهدف التعادل تسديدة اللاعب إياد عابد فرحان. أردنا أن نتطرق ونتحدث عن تلك التسديدة الرائعة والعارضة التي أبعدت كرة اللاعب إياد فرحان، لكن لن يصبر ولن ينتظر كثيرا حتى سدد بنفس الأسلوب اللاعب عباس ياس وسجل هدف التعادل لنادي الميناء. مستمرة حتى الآن ندية هذا اللقاء بقمة هذه المباراة. هي وصلت الآن، تعود من جديد، ونقلة مستمرة هنا قريبة من المدافع كايو من البرازيلي. كايو تلعب هناك أيضا هداف نادي الكرخ اللاعب أبو بكر خليفة عنده 4 أهداف، وأيضا لوكاس دا سيلفا عنده هدفين، وجعفر عبيس في دكة البدلاء عنده هدفين مع نادي الكرخ. شاهد هذه الإعادة ولقطة الهدف الجميل. أراد الحارس حسين حسن لكن لن يتمكن من التصدي. هي خادعت الجميع وحتى الحارس، وأضافت هدف التعادل لنادي الميناء. الميناء عدل النتيجة، والكرخ يبحث الآن عن هدف ثاني. الاثنين يطمحون لتسجيل الهدف الثاني، ونحن ننتظر هل يكون هناك هدف. هذا إياد عابد فرحان، هذا المفرح لجماهير الميناء، هذا من يحاول دائما أن يغير الأمور لمصلحة نادي الميناء. الكرة وصلت بوسط ملعب أحمد صلاح، من أحمد صلاح يلعب أحمد، والكرة تعود بأقدام اللاعب يونس غني، من يونس غني لمجتبى، مجتبى يلعبها مجتبى صالح، من مجتبى مرت الكرة بأقدام اللاعب يونس غني. يلعب هناك بنقلة يا يونس لعمر نوري، هذا عموري، يعود الكرة عمر نوري لأحمد. تستمر هنا نقلة من جديد، تتهيأ الكرة من كايو، كارلوس كايو ليونس غني، هو بوسط الملعب ينتظر البحث عن زميل. يلعب الكرة هناك باتجاه اللاعب حسين علي، تصل من حسين علي، هو الآن من يحاول العبور. وصلت يا حسين، مرت يا حسين، والكرة لمحمد عبد الرحمن يأتي الإبعاد، تتخلص وتعود مرة أخرى. كايو هي هذه الكرة، يأتي الإبعاد. أحمد صلاح سدد، أحمد صلاح، وغادرت أرضية الملعب. ركنية الآن، الركنية لنادي الكرخ، لنادي الكناري، وهذا الكناري الجميل، هذا الوسيم أحمد صلاح. شاهد كيف سدد ولكن غادرت أرضية الملعب. هناك يتحصل على ركنية أحمد صلاح ولنادي الكرخ بهذه المباراة. هل يسجلون هدف ثاني للكناري؟ هل يضاعفون النتيجة؟ مرت هناك غادرت أرضية الملعب. مستمرة ندية هذه المباراة. دائما ما نرى نادي الكرخ وهذا الكيان الكبير
نادي الكرخ الذي خرج وسوق وأيضا أعطى الكثير من اللاعبين الذين مثلوا منتخبنا الوطني من المدربين الكبار الذين كانت انطلاقتهم من نادي الكرخ، من نادي الكناري، ثم تجد هناك لاعبين مثلوا نادي الكرخ من لاعبين وأصبحوا مدربين أيضا مع نادي الكرخ. سنتحدث عن هذه الأسماء عندما تتاح لنا الفرصة بعد هذه الهجمة. مرت وأنت تلعب أمام كيان الميناء السفانة، أيضا خرج الكثير من اللاعبين. في زماناته كان يسمى بمنتخب الجنوب، هذا النادي كان يسمى بمنتخب الجنوب، نادي الميناء اللي أيضا أنجب الكثير من الأسماء، من هداف الدوري في زمانات جليل حنون، عن تتحدث عن هادي أحمد، عن تلك الأسماء الكبيرة وتطول القامة، عن الكابتن ناصر، نايف، نواف، ومنهم الأموات والأحياء، عن عقيل هاتو وتلك الأسماء الكبيرة. نترقب هنا غادرت أرضية الملعب، غادرت أرضية الملعب. شاهد هذا هو كرار جعفر، يا كرار كل شيء مستمر. وهل يتكرر سيناريو الهدف الأول؟ جانبية تماس لمصلحة الميناء، عادت الكرة هناك من محمد لحسن عودة لمحمد غالب، من محمد غالب الاحتفاظ بالكرة. محمد غالب يلعبها تمريرة من محمد غالب، مرت محمد هنا، عدت من اللاعب شوكان بتسديدة من شوكان، تسديدة اللاعب الخبرة عائد الكتيبة الزرقاء، سدد من مكان بعيد. يبحثون عن هدف ثاني في المباراة. شاهد هذه تسديدة الخبرة، نعم جميلة، لكن غادرت هنا حميد علي، وركنية مرة أخرى تغادر أرضية الملعب. تعود الركنية لنادي الميناء للسفانة وهم يبحثون عن هدف. حميد على التنفيذ، حميد علي على التنفيذ. هذه الكرة الثابتة ملعوبة الركنية من سالم أحمد، وغادرت أرضية الملعب يا سالم. الكرة غادرت أرضية الملعب يا سالم. كل هذه المحاولات هي مستمرة حتى الآن بهذا اللقاء المستمر، بهذه المباراة الممتعة، وما زلنا نشاهد، ما زلنا ننتظر. هل يكون هناك هدف ثاني؟ هل يكون للميناء أو للكناري؟ لا نعلم. مرت هناك خليفة من أبو بكر وداود، من حاول الوصول بتلك الكرة الماضية لكن طالت، وعادت هنا من أحمد. يونس غني سدد، وبعيدة يا يونس، الكرة بعيدة يا يونس غني. تشاهد حتى الآن كل هذه المحاولات هي تستمر بندية هذا اللقاء ما بين الفريقين. ونحن نترقب، ونحن ننتظر أحبتي، هل يكون هناك هدف ثاني يقود المباراة بهدف حتى تصبح بهدفين مقابل هدف؟ الآن المباراة كفة بكفة بعد الهدف التعادل. ومر الآن بهذه الكرة محمد عبد الرحمن، يلعب من محمد عبد الرحمن لداوود، لكن وصلت للحارس جعفر شنيش. جعفر شنيش يا جعفر، تلعب الكرة هنا من عباس، إياس عباس، وهناك نقلة من مسلم. موسى بوسط الملعب بتمرير عادت هناك من أبو بكر خليفة، مر أحمد صلاح، عد أحمد صلاح، يحاول أحمد صلاح، كرار يتدخل، وأحمد صلاح مر عرضية من أحمد، والإبعاد يأتي من محمد غالب، أبعد الكرة الماضية. محمد غالب يبعد الكرة الماضية بعد التدخل والإبعاد. نعم تحضير جميل، مرور رائع، والمباراة جميلة حتى الآن. تبادل هذه الهجمات بين الميناء والكناري. جعفر شنيش الواضح بالصورة حكم المباراة الدولي أحمد كاظم هو من يضبط هذا اللقاء، هو من يدير هذه المباراة. لا زلنا نشاهد من بغداد حكمنا الدولي في وسط ملعب شوكان. هذا شوكان والاحتفاظ بالكرة من محمد غالب، تمريرة غالب مرت هناك لمجتبى علي، مجتبى علي، اياد عبد فرحان، عادت لمجتبى، مجتبى لغالب من محمد غالب،
الاحتفاظ بهذه الكرة من محمد غالب بتمريرة هناك لسالم. سالم لكرار، هل تصل من كرار؟ عمر نور يبعثها ويأتي الإبعاد من خليفة أبو بكر. خليفة أبعد الكرة الماضية من أبو بكر خليفة، وهناك عدت على اللاعب يونس غني وغادرت أرضية الملعب جانبية لمصلحة نادي الميناء، جانبية للسفانة. هي تعود في وسط الملعب. عباس إياس صاحب هدف التعديل، ونلعب الدقيقة 41 من أحداث الشوط الأول. شوكان لعبد فرحان، مر اياد لشوكان، شوكان وفرحان، وفرحان سد الشوكان وتسديدة لها مرت. نعم، غادرت أرضية الملعب يا كرار سدت كرار جعفر، وغادرت أرضية الملعب يا كرار، غادرت أرضية الملعب الكرة الماضية يا كرار جعفر. كل هذه المحاولات هي مستمرة بندية هذا اللقاء ما بين الفريقين، وما زلنا نشاهد حتى الآن هل سيأتي هدف ثاني يضاعف نتيجة المباراة أم تستمر ندية هذا اللقاء بالتعادل بهدف لمثله. نشاهد نترقب. هي مرت هناك بنقلة ولا زالت الكرة لمصلحة نادي الكرخ. محمد ليونس يلعبها، وصلت لأقدام اللاعب مجتبى صالح. من مجتبى صالح الاعتناء بالكرة، مجتبى مرت الكرة تحت أقدام اللاعب محمد عبد الرحمن. حاول عبد الرحمن، هي الآن والكرة من أحمد لأبو بكر خليفة. سدد أبو بكر خليفة وغادرت أرضية الملعب يا أبو بكر. تستمر هذه المحاولات بندية هذا اللقاء ما بين الفريقين حتى وصلت الآن هذا التحدي وهذا الإصرار بالبحث عن الأهداف. عدة مواجهات جمعت الفريقين، 38 لقاء يجمع الفريقين، وهذا اللقاء 39 اللقاءات التاريخية التي جمعت الميناء والكرخ. استطاع الكرخ أن يفوز ب 14 لقاء، وفاز الميناء ب9 لقاءات. حضر التعادل 15 لقاء ما بين الفريقين، التعادل بهدف لهدف حضر في 8 لقاءات، وأيضا التعادل سلبا من دون أهداف حضر ب5 لقاءات، والتعادل بهدفين لهدفين حضر مرتين. إعادة الكرة، سنتحدث بنتائج اللقاءات فيما بعد من هذه المباراة، ونذكر بالنتائج الكبيرة التي جمعت الفريقين واللاعبين الذين سجلوا الأهداف خلال اللقاءات وتلك النتائج الكبيرة. هذه المرة عدت، هناك استمر اياد عبد فرحان، مر بالكرة من اياد، يلعب اياد، لا يا اياد، وعادت هي من جديد هنا لمجتبى صالح، يلعبها صالح لحسين، مرت من اللاعب حسين لمجتبى لعمر، هناك الكرة بنقلة وصلت لمحمد عبد الرحمن، وهذا اللاعب ابو بكر خليفة، عرضية وصلت من اللاعب داود، هناك محمد عبد الرحمن، وغادرت أرضية الملعب، غادرت أرضية الملعب الكرة الماضية. سلامة اللاعب محمد غالب. كرات تودر حتى الآن. نادي الكرخ حقق الفوز ب3 مباريات، فاز على توك 1-0، وأيضا على الميناء في مباراة الذهاب 4-1. شاهد هذه إعادة للقطة الهدف الأول التي أخطأ بها الحارس. شاهد لن تصل لأي لاعب بعد تلك التسديدة، مسك الحارس لكن لم يسيطر، وبالآخر دخلت المرمى. هذه لقطة الهدف الجميل لهذا الأسمراني عباس إياس، هدف عالمي بطريقة أوروبية لهذا اللاعب من مكان بعيد، وهدف يدرس، هدف جميل. شاهد إشادة القائد، نعم القائد ينوه للحارس يقول ما عليك، حتى وإن أخطأت لابد أن تعالج الأخطاء، لابد أن نصحح المسار، نخطأ ولا بد أن نتعلم من الأخطاء. نعم، فالأخطاء هي ليست نهاية المطاف، إذا لم تخطأ أكيد، وإذا لم تتعلم ستفشل لا محال، لابد أن تتعلم من الأخطاء حتى تنجح،
وتتمكن من النجاح في قادم المباريات، وربما تعالج هذه الأخطاء بنفس المباراة. دقيقتين وقت إضافي لنهاية الشوط الأول، وكنا نتحدث عن نتائج نادي الكرخ بعد الفوز على الميناء 4-1 في مباراة الذهاب، وتغلب أيضا على نفط البصرة 2-1. تلعب هذه الكرة وللأمام، هي بوسط الملعب هناك لكرار جعفر. كرار يحاول، كرار هل يكرر السيناريو بهدف ثاني لنادي الميناء؟ عرضية من كرار وصلت لسالم، لا شو كان هذا. هناك راية، الراية والتسلل، راية المساعد نوار صالح، المساعد الأول لحكم المباراة، صاحب التولد 1988، كذلك بكالوريوس تربية رياضية، آخر مباراة قاتل مباراة تهوك وكربلاء. من المساعدين الشباب لحكم المباراة، واحد من حكامنا المميزين يقودون هذه المباراة. مباراة بالحقيقة ممتعة، مباراة جميلة، مباراة رائعة حتى الآن. هدف لصاحب الأرض والجمهور، هدف للفريق الضيف. الكرخ واحد هو من افتتح التسجيل وعاد الميناء وعاد نتيجة المباراة. ربما تكون هناك أمور. داوودة يحاول، داوودة والكرة لجعفر شنيشل. جعفر شنيشل نترقب نشاهد، ربما في الشوط الثاني ستختلف الأمور، سيكون هناك تكتيك للشاطر حسن أحمد وتكتيك للجدع المصري هيثم شعبان في الشوط الثاني. نعم، وهنا صافرة حكم المباراة الدولي أحمد كاظم تعلن عن نهاية الشوط الأول بالتعادل الإيجابي بهدف لمثله. أكيد بعد الاستراحة القصيرة سنعود ونكمل أحداث الشوط الثاني لهذه المباراة. انتظرونا في الشوط الثاني أحبتي. خلصتي؟ حبيبي حميد الله يوفقك. أبنت أن قد شيء كيما مريوا لرابا إنا هربش لبكتاوا دلاكليتا كتكي خازيوا كثوتا إلى خشولا يقيرا وكي أمروا كثوتا إلى أوشولا وبش يقيرا
لشوقنا أبن يويلي داود كاليفورنيا كله بشنة تسريو أربع مشو تبلي إدجار جو خامو رايا لكثاوة توناي كريه وقرم لي قاوه وشقله $50 وبهدخة مصيرت بايش مبخنانة قسبرزوناد مشدرات سفروثة تيميتا وباثر كماشنة جوري لبراتة عمي فيرجينيا وآي كي تسرشني مشوريلي بياشا إدجار ألان بو ديا جو أمريكا باثر مات برسلي لمشوختة قلة وخرطة لاكليلي من كثاوة وبراسة مشخياثة وتوناية كريه هلدم طيلة شمه اليوروب بريشايث باثر توناية كريات إيوتخد شمت علثة دهوة ماسخ أمرخ إدجار إلى أو كثا وأمريكاية قمايا كي خاية وأختشي القناياته من كثوتا وإتله شوبا جورو جو صفروثة أمريكيتا وتيوليتا كت إلي خامنداني قماية تكثوي تنياثة وتقطلة وجناووثة وشرطة كثوتة إدجار رابي لبرشتا وبجزودا كي جنيا الخشكة وخشة ومرة نوشاية وشيغانوثة كي قارش لقارويا بغدا أرخا خيلنتا وموري جوزدوتا التونيتا اتإيدة بكثاوة قشقتت إدجار بو المخرة إيواد جارك بايش كثيوة قابود بوسامة ولا قابود من دي خيمة وتوناية كريه إلي قابود متانوية أختشي ولا ألا مالبيخا مندي المشخاثة بجدية إلي مشختة تقا هيلن ومشختة تقلة ومشختة أنابيل وأنتوناية كريه بجدية إلي لبا مرميانا ولينة أمونتيلادو ومبلتا بيتا أشر التت باشمتلا تشني خرايط أها كثاوة جورا واقع طارست زينة قا جيسر ريطانة أو من دي بشليضية بجون بيرد إيوا بالخانة طوارق وخطلت من طاروسة تلفزيون الجاها قامتها كت بيرد خشيوالي أو قمايد من صيلي مطار صورتها جوجنتا يو تلفزيون مجربياته قمايد قم طارست الطقصة تلفزيوناي خشيخة إيوا مجربتها بمبلغة قرصة بنيبكو قم أوضوالي بول نيبكو بشاتة 1848 كت قم بلخلي وقم طورني بايشمانا البراسة جو تلفزيون بشاتة 1803 مشوني لبيرت لبنيثة هايستينج تنبلتي لجو إنجلاند وتامش قلي خابث بالخانة بأغرى ومصيل الباني قاجها قامتها جو تشعيثة بماشوثة التلفزيون قامايا بالخ جو تشعيثة صندوقة كسياثة أتيقة ومقصياثة وبرقة خبايسكل وبلخة وشركة ماني خينة بشيطة
مصيلة بيرد بارز جودة الخانة بشات 1905 الخرزة تلفزيوناية قمعة وآو إيوة ريشة غدا بوقتا كي قريوالا ستوكي بيرد وهتخا قريلة خرشة الخابالاخا اتمكتوا شمي ويليام تايتون ادنجارة بالباث البرناشا جو تلفزيون ومصيلة باريس الخمشا صرياثا جو خربابا وهتخا ويليام تايتون إلى أو برناشا قمايا بشلا برستا باثي جو تلفزيون باثراها بالخانة جوها مغزيلة بيرد التلفزيوني قاس بريوما ديلي اكسبرس قاد باريس خبرة جو بريطانيا كلها إنا جليونارات قم خازيلة تلفزيون زديلة ورقلة منها هل بنيخة بنيخة مصيلة منطيلة تخمنتي قا حكمة ملبانة باتي صوبة وبارصوبي خين وبشاتت قلبه تشومو وسيشوة مصيلة باريس لسلطة جو تلفزيون برخكوثة شومو وشوة كيلومتري ورخا دخطوطة تليفون وبشاتت قلبه تشومو وسيلتمانيا مصيلة باريس صورتها جوننتا أو صورتها إيبارنجي وبشات قلبه تشومو وسيوتيشا مشت اسلي بيرد لشو تاقوثا ادبيرد تلفزيون ديفلوبمنت عيد ايوا ايشو تاقوثا تلفزيونيتا قميتا وبرسلي او براسا قمايا بايذ الاوقيانوس من لندن لنيويورك واو خرزة قمايا ايوا خرزة BBC هتخا نيخا بنيخا ودلا طوارع على براسة تلفزيون ومشت اسلي شو تاقوثا يودو كان خيني وبرسلي الخرزة ومطاع الياثا مثل جون بيرد شاتت قلبه تشومه والبيشتا واو خمشي وشواشني وبشلخ شيوا خامن إسرايا دوعي بيشغوري يو سكوتلاند وشقيلة للرابة شوماهي ودشنت إيقاع قابت آها بالخانة جورا تقيلة شمة تلفزيون تبورخي مصيلة برناشوثا برسا صرياثا وطبي وتمياثا قعلما كلي بشاتت 1884 بقلة من كلانيثة أسيوثا وبشلة بلاخة أخ أسيا وكيما بسموة البقيرة بمجن نيخة بنيخة مشوريلة براسة النياثة بشمة شغيرة وبشلة ديو مخبة جوناشي كالقام خشويلة أخا مأشترانا الخيوثة يوميتا جوروسيا بوزونا هل ثالة يومهم شضر اللي كتاوى ورسنايا مشمها ديمتري غريغوروفيتش غدا إجرتا باثرمات قريلة غدا من توناية كيرية ومرة ياوا اتلوخ موهوتا شاررتا متوالوخ من دنقاما يجو كتاوة يوبالا خاثة شاتت 1888 شوى برسلي غداك نشتا خثتا من توناية كيرية تخد شمت نوغها وشقلها لنقاذا أو الدشنا وشكين الصبروثة ريشيتا
هرب شاتا غزق لي أنطون تشيخوف الأثرة أوكرانيا بقطارة ومبلة بخبة طورة دسهوب إيوة بأرخا وباثر ديرته كثولة خاتونايا تخد شمة سهوب ومن دي عدانا قذخ لك ثوتا جولبه ومشوريلك ثاوة بريوثا ومقرولة البيمة وتوناية كرية رابة وشقلة شوبا تيوي لايث مني بيمات على الأرخة وبيمات دبة وتوناية كريا درامة صيدا وتوناية كريا أرخة دسخالين ورابة خينة. مصيلة أنطون تشيخوف كل تخيي اتبالغ أسيوثا وكاثو هربي عدانا ومدخورة لبقاها مندي أسيوثا بختيلا وكتوتا مخبتيلا. كتوتا تشيخوف مصيلة دمبشقة خيوثة يوميتة برناشة بغدا أرخا أبخى قمنة الليوة مصير وشوقلة الكلخة مندي عياذايا أدبارب يوما هاوي غدا تنيثة شبرتا تلا أثيال منشوية من باثر أرخا دكثوته قرشنتا. مشوني له كتاوى ربا أنطون تشيخوف لدي خيوثة خيتا بشاتة 1908 جو ألمانيا وبيشلي مشوني شلد الموسكو بأرخا دقطارة وقمت ويلة الجبابة هتخا برشلي من علمة خا كتاوى قوراد شوقلي بالخانة هالهدية كي يلبي منا كتاوى دخ كثوي بيمة. وما هي خطة المدرب حسن أحمد يحدث الشوط الثاني؟ وما هي خطة المدرب هيثم شعبان بعد ما تركنا الشوط الأول ينتهي بهدف لمدة، هدف لنادي الكرخ وهدف لنادي الميناء؟ نعم أكيد الأمور ستتغير بمجريات الشوط الثاني بعد نعم أن ذهب الفريقين باستراحة قصيرة والآن عاد الفريقين ليكملون أحداث الشوط الثاني لقمة هذه المباراة. عودة مع صافرة الدولي أحمد كاظم ومساعدي نوار صالح ومحمد أياد وحامد علي الحكم الرابع. هنا العرضية والكرة بالراس تتخلص تعود لأياد عبد فرحان. ما زالت محاولة لنادي الميناء هي مستمرة للسفانة من عباس إيهاس صاحب الهدف الجميل. مرت الكرة هنا تسديدة رائعة مرت وغادرت أرضية الملعب. هذه الكرة غادرت أرضية الملعب من اللاعب نعم حميد علي هو من سدد من مكان بعيد. هذا البصراوي الجميل سدت هنا بملعب الميناء بملعب السفانة وأمام جماهير البصرة بقمة هذا اللقاء رقم 39 يجمع الفريقين خلال اللقاءات التاريخية بين الميناء والكناري بين السفانة والكرخ. مرت الكرة هنا لنادي الكرخ عدت هي لأحمد صلاح مر بهذه الكرة صلاح عدى يحمد صلاح ولا زالت مستمرة حتى غادرت أرضية الملعب. هذه الكرة غادرت أرضية الملعب. استمر بندية هذا اللقاء ما بين الفريقين. ما زلنا نشاهد ما زلنا ننتظر ونترقب أحداث هذه المباراة. سلامة اللاعب سقط أحد اللاعبين هذا هو اللاعب محمد عبد الجبار سقط أرضا بعد التدخل بالكرة الماضية. سلامة لمحمد. محاولات تستمر بقمة هذا اللقاء ما بين الفريقين. ها نحن نشاهد ونترقب أحبتي هل سيكون هناك هدف آخر يضاعف نتيجة المباراة لقمة هذا اللقاء. تلعب الكرة بوسط الملعب هنا بنقلة من أياد عبد فرحان. أياد يلعبها من أياد الكرة مرت بأقدام اللاعب حميد. هنا مسلم موسى عرضية طويلة هل تصل للاعب سالم أحمد من مجتبى صالح يأتي الإبعاد وتغادر أرضية الملعب. الكرة غادرت أرضية الملعب. هناك إبعاد حاضر للكرة الماضية. مجتبى نعم يتحصل على رمية جانبية لنادي الكرخ بالقمصان الصفراء. يبحثون عن هدف ثاني والواضح بالصورة اللاعب سالم أحمد بعد أن حاول أن يخطف الكرة الماضية هي مرت الآن وهنا الكرة تغادر أرضية الملعب.
الكثير من الكرات تودر والمحاولات المستمرة بتبادل هذه الهجمات. تركنا الشوط الأول ينتهي بهدف لمثله بالتعادل الإيجابي، وذكرنا الشوط الثاني هو شوط المدربين، شوط التكتيك، شوط الحلول الفنية. ما هي الحلول التي رسموها لأحداث هذا الشوط ولقمة هذا اللقاء؟ تلعب الآن ولا زالت مستمرة الكرة هناك بنقلة مرت وللأمام، هي تستمر بين لاعبي نادي الكرخ للكناري لمجتبى يلعبها هنا بنقلة وصلت للمدافع كارلوس لعمر نوري، عموري يلعبها بنقلة من حسن خالد وللأمام، حسن خالد تبعد الكرة بالراس من محمد غالب، خلص الكرة الماضية محمد غالب، وهناك لمجتبى صالح يحاول الآن مجتبى صالح، يا مجتبى صالح، ويبحث عن هدف ثاني لنادي الكرخ من خلال هذه المباراة ليتمكن وينجح بتسجيل هدف. هذا مجتبى لحسن خالد، أيضا أحد لاعبي منتخبنا الأولمبي بالاستدعاءات الأخيرة لمدرب راضي شنيشل، هو والحارس حسين حسن من نادي الكرخ. وعدت الكرة هنا للأمام، كرار جعفر يحاول، كرار يحاول العبور، كرار لنادي الميناء، مرت من كرار بعد العبور، لكن حسن خالد يقول ارجع يا كرار، لم تعدي. هنا التمر يا كرار، واحمد صلاح يحاول التوغل بهذه الكرة، هنا راية من المساعد نوار صالح، راية المساعد هو اللي حكم المباراة. ترقب هنا نظرات المدرب هيثم شعبان بعد التدخل بالكرة الماضية. الميناء بطل الدوري موسم 77-78 وما زلنا نشاهد، كذلك بطل دوري الدرجة الأولى في موسم 22-23 عندما هبط لدوري الدرجة الأولى وعاد بعد موسم واحد. عادت الكرة هناك بنقلة ومحاولة مستمرة في موسم 77، حقق لقب الدوري العراقي نادي الميناء العريق، وكان يومها هداف الدوري جليل حنون 11 هدف، كان هدافا لدوري العراقي. نعم يخطف هدافية الدوري من ثعلب الكرة العراقية فلاح حسن، كان يومه هو متصدر لائحة الهدافين، لكن جليل حنون بذلك الموسم كان هو هدافا للدوري عندما نادي الميناء حقق لقب الدوري العراقي. عادت الكرة من جديد هنا بنقلة، لكن هذا الموسم حقق الفوز ب7 مباريات بعد الفوز على النجف 2-1 وعلى القاسم 1-0، على الطلبة 1-0، كذلك فاز على كربلاء 2-1، على توك 2-0، وعلى بغداد 1-0، واخر فوز كان على نادي نفط البصرة بهدف دون رد. خسر من الكهرباء 3-1، من الكرخ 4-1، 3-0 من الشرطة بقرار، وايضا من نفط ميسان 3-0، من اربيل ب3 اهداف دون رد، ومن القوة الجوية 4-2، من زاخو 2-0، من الزوراء 3-0 هنا بهذا الملعب. تعادل امام نوروز سلبا من دون اهداف بنفس النتيجة امام نفط الوسط، تعادل بهدف لمثله في مباراة الذهاب امام شقيق الاصغر نفط البصرة، تعادل بهذا الملعب بهدف لمثله امام الحدود، وكذلك تعادل امام النفط بهدف لمثله. لازلنا نترقب ونشاهد هذه نتائج نادي الميناء. عادت من جديد هناك بنقلة، لعب 9 مباريات بهذا الملعب أو بأرضه بالبصرة، حقق الفوز ب4 مباريات وخسر ب4 وتعادل بمباراة واحدة هنا بهذا الملعب، تعادل بمباراته أمام الحدود بهدف لمثله، بينما حقق الفوز على نفط البصرة وعلى توك وعلى النجف والقاسم. عدت كرة، خسر بهذا الملعب من الزوراء ومن أربيل ومن زاخو ومن الشرطة، خسر من أربيل بملعب الفيحاء. عدت الكرة هناك وأيضا من الشرطة بهذا الملعب بقرار يومها لن يكتمل عدد لاعبي نادي الميناء، وتعادل هنا بهدف لمثله، استطاع أن يجمع 13 نقطة من أصل 27 نقطة خلال 9 مباريات بهذا الملعب، بينما لعب خارج أرضه 11 مباراة. عدت الكرة هناك بنقلة وغادرت أرضية الملعب، تعود في وسط ملعب ونقلة لنادي الميناء من محمد شوكان، وتستمر سالم يحاول العبور، سالم أحمد من سالم، هل يمر الكرة لكرار وطويلة يا سالم بعيدة،
11 مباراة خارج أرضه، حقق الفوز في 3 مباريات وخسر ب4 وتعادل ب4. فاز على الطلبة 1-0 على كربلاء 2-1، وعلى بغداد أمانة بغداد 1-0، بينما خسر من الكهرباء والكرخ والقوة الجوية ونفط ميسان خارج أرضه. تعادل أيضا خارج أرضه مع نوروز ونفط الوسط ونفط البصرة والنفط، 4 تعادلات خارج أرضه وتعادل 1 بأرضه. تلعب الكرة طويلة هناك بنقلة، أمور طيبة بالنسبة للمدرب حسن أحمد، هو يلعب بإصرار وعزيمة اللاعبين الشباب، وهم يحققون النتائج الطيبة والمرضية لجماهير الميناء وكيان الميناء والسفانة. في قمة هذا اللقاء مرت من جديد، هناك نقلة وصلت لنادي الميناء، محاولة من حسن، يلعب لمحمد شوكان لأياد عبد فرحان، تسديدة من هذا الرائع، من هذا الموهوب، من هذا الجميل، من هذا المحبوب. سالم يعيد الكرة وأياد بتسديدة من أياد عبد فرحان، وغادرت أرضية الملعب يا أياد، الكرة غادرت أرضية الملعب يا أياد عبد فرحان بتلك التسديدة الرائعة والجميلة. مستمرة حتى الآن ندية المباراة بقمة هذا اللقاء ما بين الفريقين، وهم يحاولون وهم يبحثون عن هدف. على ما يبدو سيشرك اللاعب ناجي ناصر ويترك أرضية الملعب حسن عودة. حسن عودة يترك أرضية الملعب واشراك اللاعب ناجي ناصر بهذه اللحظات. يا ناجي بدلا من ناصر بعد التدخل بالكرة الماضية. غادر أرضية الملعب بالكابتن ناجي عفوا ناجي هو من اشترك بدلا من اللاعب حسن عودة. بهذه اللحظات تستمر ندية مباراة، كرة باتجاه اللاعب كايو، من اللاعب كارلس كايو البرازيلي يعيدها لعمر نوري، هنا لقلب الدفاع. لا زالت الكرة لمصلحة نادي الكرخ للكناري. هل يغرد الكناري هنا بأغصان ملعب الميناء بالسفانة، هنا بهذا الملعب وأمام هذه الجماهير بهذه السفينة؟ نعم، بأشرعتها المائلة تميل مع الرياح أينما مالت وأينما اتجهت سفينة الميناء التي كانت تبحث عن قبطان، وجاء القبطان بالاتصالات حسن أحمد الذي استطاع أن يقود الميناء بأكثر من مباراة وحقق العديد من الانتصارات مع هذا الكيان الكبير. هي تعود الآن بوسط الملعب، يونس غني، يلا يا يونس غني، وهنا بنقلة وصلت من يونس تلعب هناك لكايو، كايو يعيد الكرة من كايو، وصلت لعمر نوري قائد الكتيبة الصفراء لللاعب الأصفر، مستمرة وتعود مرة أخرى من اللاعب حسن خالد. يا حسن يلعب ليونس غني بوسط الملعب. تستمر ندية هذه المباراة، مستمرة ندية هذا اللقاء ما بين الفريقين. هي تعود ونقلة من أحمد لمحمد عبد الرحمن، يلعب هذه الكرة عبد الرحمن، هنا العرضية والراسية عادت لتكون بوسط الملعب. نقلة من جديد، داوود يحاول العبور على دفاعات الميناء، داوود يرجع ويبحث عن سبيل تمريرة البرازيلي كايو من كارلوس، هل تكون قريبة هنا لحسن خالد لكن تتخلص من محمد غالب ولأياد عبد فرحان، يلعبها بوسط الميدان من أياد عبد فرحان، مرت لسالم أحمد، عدى سالم، العبها لشوكان، شوكان هو الفنان الخبرة، يحاول لسالم، ضاعت يا سالم، غادرت أرضية الملعب يا سالم. تلك التمريرة من الخبرة محمد شوكان كادت أن تقود الميناء لهدف ثاني، لكن غادرت أرضية الملعب. هنا نظرات لحسن أحمد، نظرات للشاطر باللحظات نعم التي مضت، والميناء لا زال حتى الآن يبحث عن هدف ثاني. وهنا كذلك نادي الكرخ الذي يبحث عن هدف يضاعف نتيجة المباراة. المواجهات التي جمعت الفريقين موسم 90-91 استطاع فريق الكرخ أن يحقق الفوز الأول على حساب الميناء. هذه الكرة بالراس، يأتي الإبعاد
بهدف دون رد. يومها سجل الراحل الاسطوره احمد دحام الهدف الوحيد، الرحمه والمغفره لروح الكابتن احمد دحام، اللاعب اللي سجل الهدف الوحيد بتلك المباراه في موسم 90 91. كذلك في موسم 91 92 سجل الكابتن احمد دحام هدف، وعلي عبد الكاظم سجل هدفين بتلك المباراه التي انتهت ب3 أهداف. نعم، هنا نقله وتسديده رائعه، غادرت ارضيه الملعب، غادرت ارضيه الملعب، تسديده رائعه للميناء. السفانه يبحثون عن هدف، يبحثون عن هدف ثاني، ياتي الابعاد من حسين حسن، هنا بتسديده مره شوكان، شوكان جول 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 جول، لا يا شوكان، لا يا شوكان، هي الان ضاعت خلاص، كرة الهدف الثاني ضاعت على الميناء بعد المحاولة من مجتبى، وهناك ناجي وهناك شوكان وهناك اياد عبد فرحان، كادت ان تعيد الفرحة للميناء بهدف ثاني. ضغط واضح، استحواذ واضح لنادي الميناء مرة، وغادرت أرضية الملعب، غادرت أرضية الملعب. نعم، شيء ممتع، شيء مثير. شاهد محاولة اللاعب كرار جعفر بتلك التسديدة، تألق بها الحارس حسين حسن وجاء الإبعاد، وهذه تمريرة اللاعب اياد عابد فرحان، والتسديدة الشوكان والقائم الأيمن للمرة الثانية يقف بجانب نادي الكرخ ويبعد الكرة لخارج أرضية الملعب. مستمرة ندية هذا اللقاء، التعادل مستمر بهذه المباراة ما بين الفريقين، وحتى الآن وما زلنا نترقب أحبتي، هل تستمر ندية هذه المباراة بهذا التحدي بهدف لمثله أم يعود؟ شاهد هنا هتافات جماهير نادي السفانة وهم يبحثون عن هدف ثاني، هل يتمكنون من العبور وخطف النقاط الثلاثة لهذه المباراة أم تبقى ندية هذا اللقاء بالتعادل ما بين الفريقين؟ كنا نتحدث عن نتائج الفريقين كذلك في موسم 91-92 في مباراة الإياب التي انتهت ب3 أهداف مقابل هدفين. يومها سجل اللاعب علي عبد الكاظم هدفين، وسعد قيس سجل هدف، أحمد ديوان وكريم جاسم هم سجلا لنادي الميناء بتلك المباراة. عادت يأتي الإبعاد من جعفر شنيشل، جعفر شنيشل والإبعاد حاضر، وصلت هنا بوسط الملعب، تعود مرة أخرى عمر لأحمد، يلعب هذه الكرة من محمد، عرضية وغادرت أرضية الملعب، طالت يا أحمد صلاح، غادرت أرضية الملعب يا أحمد صلاح. وكذلك في موسم 94-95 2-0 لنادي الكرخ يوم سجل علي هاشم ومؤيد جودي بتلك المباراة. بعد هنا تسديدة اللاعب محمد عبد الرحمن التي غادرت أرضية الملعب. كذلك موسم 96 1-0 لنادي الكرخ سجله اللاعب سليم خنجر بتلك المباراة التي انتهت بهدف. هذا ما زلنا نتحدث عن نتائج الفوز لنادي الكرخ التي جمعت الفريقين، وبعد نتائج الفوز لنادي الكناري سنتحدث بنتائج الميناء وفوز على نادي الكرخ بعدة مباريات ب9 لقاءات. حقق الفوز هذه المرة عدت هنا بوسط الملعب، وما زالت من اللاعب أبو بكر خليفة، هناك من خليفة مرت للاعب حسين غني يلعبها لمحمد الرحمن وغادرت أرضية الملعب. وهنا الركنية حسين غني والركنية لنادي الكرخ، ركنية للكناري. بهذه اللحظات الكرخ يبحث عن هدف ثاني بقمة هذه المباراة ما بين الفريقين، ونحن نشاهد وننتظر هل يتمكن من التسجيل وإضافة هدف ثاني في المباراة. الكرخ يبحث عن ثاني أهدافه من خلال مباراة اليوم. يلعب هذه كرة طويلة، الارتقاء بالراس، عادت لأحمد، هنا العرضية وصلت لجعفر شنيشل، جعفر شنيشل. نعم، هذه المباراة لحساب الجولة 21 من منافسات دوري نجوم العراق. كذلك اليوم بنفس التوقيت لعب زاخو وتوك في ديربي الشمال، والميناء والكرخ والقاسم وأربيل. أيضا انتهت مباراة الحدود
وكربلاء التي لعبت الساعة الثالثة بهدفين لمصلحة نادي كربلاء على حساب نادي الحدود. وكذلك نذكر بنتائج الجولة 21. نوروز تغلب على أمانة بغداد 3-2. نفط ميسان يخسر من نفط البصرة 2-1. والزوراء يتغلب على الكهرباء 1-0. النجف يتغلب على نفط 1-0. هنا الكرة والتمريرة انقطعت في وسط الملعب ولا زالت مستمرة بعد فوز القوة الجوية على الطلبة 2-1 وفوز الشرطة على النفط الوسط 1-0. أحمد صلاح تغادر أرضية الملعب يا أحمد صلاح. سلامة اللاعب سالم أحمد. سلامة لسالم ولكل اللاعبين بعد التدخل من كايو وعمر نوري مع اللاعب سالم أحمد وعرقلة هذا اللاعب ومنع من العبور. شاهدت هذه الإعادة ما بين اللاعب عمر نوري وكايو، وسطهم اللاعب سالم أحمد حاول العبور حاول المرور. شاهد هنا حالة تدخل هناك هل فيها دعس على قدم اللاعب سالم أحمد، وهل يعود الحكم ليعطي قراره يذهب للفار أم لم يقل هناك ما فيها شيء ويطلب استمرارية اللعب. لكن نتمنى السلامة للاعب سالم أحمد بعد التدخل من اللاعب كايو وعمر نوري والاحتكاك مع هذا اللاعب. نتمنى السلامة لكل لاعبي نادي الميناء ولاعبي نادي الكرخ وهم يقدمون هذه المباراة الجميلة هذه المباراة الرائعة حتى الآن. كلام ما بين الكابتن حسن أحمد والكابتن ناصر. كنا نتحدث عن نتائج الفريقين ووصلنا لنتيجة موسم 96-97 1-0 للكرخ، كذلك 99 موسم 2000 1-0 أيضا للكرخ سجله حسن حميد الهدف الوحيد، 4-1 بموسم 2001 يوم سجل حسان هادي وتيسير عبد الحسين وعمار عبد الحسين وعقيل متعب وكذلك عباس حسن بالهدف الوحيد. أيضا موسم 2001 في مباراة الإياب 2-1 يوم سجل عمار عبد الحسين ومحمود ياسر وسجل عباس حسن للميناء ذلك الهدف الوحيد. بموسم 2002 4-1 هذه النتيجة تكررت لمصلحة نادي الكرخ يوم سجل عمار عبد الحسين هدفين وقصي صبيح سجل هدفين وناصر طلاع سجل الهدف الوحيد لنادي الميناء. وما زلنا نترقب حتى الآن هناك بمحاولة إعادة هذا حتى الآن ونتائج نادي الكرخ نذكر بها أحبتي هي مرت وهناك بنقلة لا زالت مستمرة للكناري في عدة العرضية وغادرت أرضية الملعب. كذلك موسم 2013 1-2-1 لنادي الكرخ يوم سجل علي عبد الذياب هدفين وأنس جاسم سجل الهدف الوحيد للميناء. في موسم 2018 نفس النتيجة 2-1 يوم سجل حسين جبار وجواد كاظم وحسام مالك لنادي الميناء. حتى تلعب هذه الركنية ونعود نكمل سلسلة اللقاءات ما بين الفريقين. الركنية لنادي الكرخ للكناري، هذه الكرة الثابتة للكتيبة الصفراء تلعب الآن وبالراس تتخلص يأتي الإبعاد من عباس ياس، مرت يا عباس خليفة أبو بكر من أبو بكر خليفة لأحمد صلاح يحاول العبور صلاح يلعب أحمد صلاح وهنا خطرة داخل منطقة 18 يأتي الإبعاد تتخلص وإياد عبد فرحان محاولة العبور إياد مر يقود هجوم مرتد لنادي الميناء مرت للسفانة عدت للسفانة مستمرة هي الآن بتسديده جول لا ضاعت غادرت أرضية الملعب. استعجلت كثيرا يا كرار سدد من مكان بعيد. لو انتظرت قليلا يا كرار وسددت لو تقدمت قليلا يا كرار لكانت أجمل وأروع. هي التسديدة من هذا المكان رائعة لكن كان التركيز مطلوب يا كرار. هكذا كانت لن تتكرر مرة أخرى يا كرار. ضاعت كرة الهدف الثاني على نادي الميناء. تشاهد الآن جعفر عبيس على ما يبدو وسيشرك وأنس مالك. أنس مالك يشرك الآن وجعفر عبيس بهذه اللحظات. ترقب أحمد صلاح ترك أرضية الملعب. تغييرات مستمرة للمدرب المصري هيثم شعبان وكذلك داوود أيضا ترك أرضية الملعب ومحمد عبد الرحمن
ترك أرضية الملعب. اشتراك اللاعب أنس مالك وجعفر عبيس وأبو ذر عبد السادة. هي تغييرات المدرب المصري الكابتن هيثم شعبان من يقود كتيبة الكناري يبدأ بتغييراته. وكنا نتحدث عن نتائج الفريقين موسم 21-2-1 يوم سجل محمود خليل وحسن عبد الكريم، وسجل الميناء حمزة عدنان بتلك المباراة. آخر فوز كان لنادي الكرخ هو أيضا موسم 23 من الموسم الحالي 23-24 31-10 في مباراة الذهاب يوم سجل أبو ذر عبد السادة وأبو بكر جبريل ولوكاس البرازيلي هدفين وحميد علي سجل الهدف الوحيد. لكن أحبتي أول فوز كان لنادي الميناء موسم 92-93. حكم المباراة نعم ينتظر، وهناك ابتسامة من حكمنا الدولي وهو يتشاور مع الحكام بغرفة الفار الكابتن فهد كريم والدولي جهاد عطية. نترقب شاهد هنا الصورة واضحة بغرفة الفار. نعم، والحكم يستدعي حكم المباراة. حكام الفار يستدعون الكابتن أحمد كاظم للتأكد من الحالة بنفسه حتى يعطي قرارا. نتأكد الآن من اللقطة الماضية. شاهد هذه المحاولة تعاد للحكم هنا أمام أنظار الدكتور أحمد كاظم. شاهد هذه الإعادة ما بين اللاعب كايو وشوكان بعد التدخل بالكرة الماضية تعاد مرة أخرى. شاهد هنا الإبعاد، كايو حاول وإبعاد من دفاعات هناك للميناء. هناك محمد عبد الرحيم وشوكان وكايو. هنا بعد التدخل تعاد اللقطة لأكثر من مرة أمام أنظار حكم المباراة. هذا الواضح بالصورة كايو المدافع لوكاس كايو البرازيلي بينما بين شوكان. حتى هنا هل يقول حكم الفار فيها شيء أم كان هناك تدخل سليم من محمد شوكان مع كايو؟ ترقب هنا قدم كايو. شاهد حتى الآن لن تصيب اللاعب شوكان بعد التدخل وتعاد أكثر من مرة. ماذا يقول حكم المباراة؟ هو صاحب القرار الأول والأخير. نعم، يطلب استمرارية اللاعب ويقول القرار سليم وما فيها شيء، طلب استمرارية اللاعب حكمنا الدولي أحمد كاظم بعد أن تم التأكد من هذه حالة تدخل مع اللاعب شوكان وكذلك كايو البرازيلي. كنا نتحدث عن أول فوز لنادي الميناء موسم 92-93 1-0 يوم سجل اللاعب محمد عبد الحسين الهدف الوحيد. كذلك 1-0 بموسم 98-99 يوم سجل اللاعب مصطفى قاسم، وبموسم 99-92 أيضا انتهت 2-1 يوم سجل اللاعب علاء نيروز ومصطفى قاسم. ولنادي الكرخ سجل اللاعب عمار عبد الحسين ايضا بموسم 2002-2001. ناصر طلاق سجل الهدف الوحيد. هذا حميد ويحاول العبور من مسلم موسى، وصلت لكرار كرار والكره بوسط ملعب. نقله من كرار ما زالت مستمره حتى الان، هو بوسط ملعب هي تعود من جعفر يحاول البديل. جعفر عبيس من اللاعبين المميزين واليوم يسج بهذا اللاعب كبطاقه رابحه. هل ستغير مجريات المباراه لنادي الكرخ أم ستبقى نتيجة اللقاء على حالها؟ وما زلنا نشاهد ونترقب أحبتي. هي بوسط الملعب هنا ونقلة من محمد شوكان، يحاول لاعب الخبرة بتسديدة من شوكان بعيدة يا شوكان. غادرت أرضية الملعب يا محمد شوكان. هنا تودر موسم 2003 1-0 لنادي الميناء. 2010 2-1 ايضا يوم سجل هذا اللاعب محمد شوكان هدفين. وهنا بطاقه صفراء على الكابتن عادل ناصر ام على الكابتن ناصر. نعم، بطاقه صفراء على الكابتن ناصر لا يتلقى البطاقه الصفراء. شاهد هذه التسديده التي غادرت ارضيه الملعب. كابتن ناصر هو اللي سجل في موسم 2002 الهدف الوحيد في شباك الكرخ، والان تلقى البطاقه الصفراء عندما كان لاعبا سجل واليوم مدربا. عدت الكرة الثاني، جول ثاني لنادي الكناري.
الكناري يسجلون الهدف الثاني البديل، يسجل ثاني الاهداف ابا ذر. عبد السادة يسجل الهدف الثاني للكناري، يغرد هنا بملعب الميناء بملعب السفانة، يضيفون الهدف الثاني في المباراة من البديل. ابو ذر عبد السادة يسجل. شاهد تمريرة اللاعب، نعم ابو بكر خليفة كيف مرر الكرة، كيف عدى، تمريرة رائعة وجميلة على طبق من ذهب للاعب ابو ذر عبد السادة، اسكنها الشباك. والهدف الثاني لنادي الكناري للكرخ، يغرد نعم بتغريداته الجميلة بألحان الرائعة بملعب الميناء، يضيف الهدف الثاني في المباراة والهدف الشخص الثاني لهذا اللاعب. أبا ذر سجل في مباراة الذهاب بشباك الميناء بالمباراة التي انتهت ب4 أهداف مقابل هدف، واليوم يسجل في مباراة الإياب. هذا اللاعب صار عنده هدفين في دورينا، سجل في الذهاب في شباك الميناء، واليوم أيضا يتمكن من التسجيل عندما أشرك لاعب بديل يضيف الهدف الثاني لنادي الكناري. نترقب هل سيصحح المسار نادي السفانة ويعيد المباراة للتعادل، أم تستمر ندية المباراة بهذا التقدم؟ هي مرت هناك، عدت، وبوسط الملعب اياد عبد فرحان في نقله من اياد، تعود مرة أخرى للاعب هنا من مسلم موسى، يلعب لعباس ياس، عباس إياس. نعم ربع ساعة متبقي عن أحداث هذه المباراة. هل يعود نادي الميناء ويعدل نتيجة المباراة بهذه ال 15 دقيقة المتبقية؟ والكرة بوسط ملعب من كرار، محاولة العبور يا كرار، انقطعت، يأتي الإبعاد من عمر نوري، والكرة بوسط الملعب يا عمر نوري هناك باتجاه اللاعب محمد غالب. تمريرة محمد غالب وصلت الآن وعادت الآن بنقل محمد غالب لمجتبى علي. مجتبى علي يلعبها مجتبى للأمام يا مجتبى علي، يحاول الوصول مجتبى علي بهذه المباراة أن يعيد اللقاء للتعادل، أن يتمكن ويعدل نتيجة المباراة. هي الآن 2-1. هل تصبح المباراة بهدفين مقابل هدفين؟ مسلم هناك اللاعب سالم أحمد، لن تصل لسالم بل وصلت لأحضان الحارس حسين حسن. هو من حاول حسين حسن، كل شيء مستمر بقمة هذا اللقاء. ما زلنا نترقب أحبتي ونشاهد. الميناء يبحث عن هدف، والكرخ يريد الحفاظ على نتيجة هذه المباراة بعد تسجيل الهدف الثاني، فكل الأمور مستمرة بهذا الحال. وما زلنا نشاهد، ما زلنا ننتظر ونلعب بهذه الدقائق المتبقية. من الممكن أن تضاعف النتيجة أو من الممكن أن تعادل نتيجة المباراة. كل شيء ممكن في كرة القدم، فكرة القدم لا تؤمن حتى صافرة النهاية، حتى تستمع لصافرة حكم المباراة. هناك بنقلة وصلت من جديد وتعود مرة أخرى، هي بوسط الملعب، محاولة العبور بنقلة من اللاعب، هذا هو أبو ذر، يلعب الكرة للاعب خليفة، من خليفة أبو بكر، تتهيأ جعفر عبيس بتسديدة من جعفر عبيس، سدد لكن براعة الحارس جعفر شنيشل أبعدت الكرة الماضية. سقوط أحد اللاعبين، سلامة اللاعب محمد غالب، سلامة لمحمد غالب ولجميع اللاعبين بعد التدخل بالكرة الماضية. نادي الميناء خسر من الكهرباء 3، خسر من الشرطة 4، من القوى الجوية 4-2، ومن نفط ميسان 3-0، من أربيل 3-0، من زاخو 2-0، ومن الثورات 3-0، بينما تعادل سلبا أمام نوروز والنفط، النفط الوسط كذلك أمام نفط البصرة بهدف لمثله، وأمام الحدود بهدف لمثله، وأمام نادي النفط بهدف مقابل هدف. هناك كلام للكابتن حسن أحمد. كذلك نادي الكرخ يريد أن يذهب بعيدا بهذا الفوز، ويريد أن يرتقي بسلم الترتيب. في حال فوزه في هذه المباراة سيكون الفوز الرابع
لنادي الكرخ، لكن امام هنا جماهير البصره وجماهير الميناء ينتظرون هدف تعديل. وهل يكون هناك هدف يعدل نتيجه المباراه ليكون هذا التعادل؟ نعم، ربما حدث التعادل بهدفين مقابل هدفين. حضر خلال لقاءات الفريقين مرتين نتيجة الهدفين مقابل هدفين، حضرت مرتين خلال لقاءات الفريقين. هل يتمكن الميناء ويعدل نتيجة المباراة؟ نقطة أفضل من لا شيء أكيد، وأنت تلعب بأرضك وأمام جماهيرك، بينما التعادلات عديدة. 5 مرات حضر التعادل سلبا، و8 مرات حضر التعادل بهدف لهدف خلال لقاءات الفريقين والمواجهات التي جمعت الفريقين. سيشرك الآن اللاعب سجاد علاء، وبهذه اللحظات يشترك سجاد وحميد علي ميناء، ومن يترك أرضية ملعب أو عفوا اللاعب مسلم ترك أرضية الملعب، ويشرك اللاعب سجاد علاء بهذه اللحظات. سجاد، هل تتغير الأمور لمصلحة الميناء؟ كل شيء يمضي ويداهم أحداث الشوط الثاني. ما زلنا نترقب أحبتي، ما زلنا ننتظر. الميناء ب 26 نقطة والكرخ ب 19 نقطة. هل يقفز للنقطة 22 نادي الكرخ أم تكون هناك نقطة ويصبح الميناء ب 27 نقطة خلال مباراة اليوم؟ تتحدث عن نادي الميناء استطاع أن يسجل 18 هدف بينما استقبلت شباكة أيضا 17 هدف، وكذلك نادي الكرخ سجل 17 واستقبل الشباكة 23 هدف. يبقى أقل الأندية استقبالا للأهداف نادي ساخو، شباكة لن تستقبل إلا 8 أهداف، وهو اليوم يلعب مباراة الديربي بينما بين نادي توك. عدت هذه الكرة بالراس وهناك بنقلة من جديد ووصلت وللأمام، ما زالت مستمرة، عدت أمامية، عدت الآن هذا اللاعب خليفة أبو بكر يلعبها، وهنا الكرة بتسديدة وصلت لأحضان الحارس جعفر شنيشل بعد مرور اللاعب أبو بكر خليفة. ومحاولات مستمرة من نادي الكرخ وهم يبحثون عن هدف ثالث، يريدون الاطمئنان على نتيجة المباراة، لكن أمام الميناء سجاد علاء. مر يا سجاد، عدى يا سجاد، هل هذه ركلة جزاء؟ ركلة جزاء لنادي الميناء، نعم للسفانة سجاد. ألم أقل لكم هذا واحد من مواهب البصرة، هذا واحد من مواهب البصرة، هذا من ثغر البصرة الباسل، وهذا هو، هذا واحد من ثمار البصرة، نعم هذا انتاج البصرة الرائع والجميل سجاد. عندما يدخل هذا اللاعب في كل مباراة أراه يغير الأمور، أما يسجل أما يصنع جزاء أو يصنع الأهداف. وسجاد علاء البديل، نعم يفعلها سجاد ويتحصل على ركلة جزاء لنادي الميناء بهذه اللحظات. تعال يا دكتور. سجاد علاء، هل تعود المباراة للتعادل ما بين الفريقين؟ هل يكون التعادل السادس عشر خلال لقاءات الفريقين؟ وهل يكون التعادل بهدفين مقابل هدفين للمرة الثالثة؟ التعادل بهدفين لهدفين حضر مرتين خلال مواجهات الفريقين. هذه المواجهة 39، نعم حضر الفوز 14 مرة للكرخ و9 مرات للميناء، التعادل 15 مرة لنادي نعم بين الفريقين، 5 مرات سلبا من دون اهداف، 8 مرات بهدف لمثله ومرتين بهدفين مقابل هدفين. هل يكون التعادل الثالث بهدفين لهدفين؟ من يتقدم؟ الخبرة، هذا كبيرهم هو من يتقدم شوكان الذي سجل هدف الفوز في المباراة الماضية في شباك نفط البصرة، هدف الفوز والنقاط الثلاثة كانت للميناء. هل يسجل من علامة الجزاء؟ نترقب. الدكتور أحمد كاظم يحدث الكابتن فيد كريم في غرفة الفار والكابتن جهاد عطية. نعم، ماذا هناك؟
كأن حكم الفار يستدعي الحكم ليتأكد من الحالة، أو نعم رأي والتسلل، يقول فيها التسلل وتلغى ركلة الجزاء. نعم التسلل يلغي ركلة الجزاء. نعم التسلل. هنا الإعادة، هنا الإعادة هذه الرأسية. وهل كان سجاد علاء متسللا قبل أن تصل الكرة؟ لكن حكم المباراة تدخل، والفار تدخل بركلة الجزاء وتلغى من حكام الفار بعد التشاور بغرفة الفار واستدعوا الحكم. نعم وأعطوا القرار دون أن يعود. ففي حالات التسلل الحكم لن يعود للفار، بل يبقى هناك الحكم الأيفار هو من يشخص حالات الأوفسايد وغيرها من التدخلات، وتأكد من الحالة لأكثر من مرة حتى نادى حكم المباراة وقال هناك تسلل كان على اللاعب سجاد علاء، وألغيت ركلة الجزاء قبل أن تنفذ، وتبقى نتيجة المباراة 2-1 لمصلحة نادي الكرخ للفريق الذي حل ضيفا. عباس إياس لسالم، مرت الآن، يلا يا كرار، هي لسجاد علاء، ضاعت يا سجاد، ضاعت يا سجاد. هل يعود الميناء؟ هل يعدل نتيجة المباراة؟ هنا تغيير، سيشرك الآن حسن محمد ويغادر أرضية الملعب يونس غني. بهذه اللحظات شاهدت هذه الإعادة، الارتقاء بالكرة الماضية بعد محاولة اللاعب سجاد والعبور التي غادرت أرضية الملعب. كرات حتى الآن تهدر. الميناء يبحث عن هدف يعدل نتيجة المباراة، والكناري يريد أن يعود لبغداد ب3 نقاط. يونس غني يترك أرضية الملعب ويشرك الآن حسن محمد هذا المدافع. بدأ المدرب هيثم شعبان المصري يزج بالبطاقات الدفاعية للحفاظ على نتيجة المباراة. هي تلعب، هنا الكرة طويلة، مرت والارتقاء بالرأس، وصلت في تقدم اللاعب جعفر عبيس، يحاول من جعفر هنا أمام اللاعب مجتبى لكن تتخلص، ويأتي الإبعاد من ناجي ناصر. أبعد الكرة ناجي وغادرت أرضية الملعب. هذا أبو ذر عبد الصادق، هذا اللاعب سجل هدفين في شباك الميناء، هدف في مباراة الذهاب وهدف في مباراة الإياب، والتعادل أكيد ربما يكون قريب إذا أراد الميناء أن يعدل نتيجة المباراة، فكل شيء ممكن في كرة القدم، ربما باللحظات الأخيرة أو ربما بالوقت الإضافي، فكل شيء ممكن بعد محاولات الميناء العديدة وكذلك محاولات نادي الكرخ. حاولوا بأن يسجلوا هدف ثالث لكن كانت هناك براعة والتصدي لكرة اللاعب جعفر عبيس من التصدي الحارس جعفر شديشل. هنا اللاعب أبو بكر خليفة يحاول من الجهة اليمنى، أبو بكر والعرضية حاضرة هناك باتجاه اللاعب جعفر عبيس، واللاعب حميد علي يقطع الطريق ويأتي الإبعاد الجانبية لنادي الميناء. محمد غالب، من محمد غالب، الوقت يمضي ويداهم أحداث الشوط الثاني. عدت هذه هنا بنقلة مستمرة فتعدي وللأمام، يلا بالراس، هي من سجاد علاء. تستمر ندية هذه المباراة، تستمر ندية هذا اللقاء ما بين الفريقين. فعدت الكرة هناك بنقلة، وصلت الميناء بهذا الملعب، حقق الفوز 4 مرات وخسر 4 مرات، تعادل مرة واحدة هنا بهذا الملعب، تعادل أمام الحدود، بينما فاز على نفط البصرة وتوك والنجف والقاسم. عدت، حقق الفوز بالبصرة، خسر بهذا الملعب من الزوراء كذلك من زاخو، وأيضا هناك بملعب الفيحاء خسر من أربيل. فمرت الكرة للاعب عباس إياس، يا عباس لكرار جعفر، مستمرة ندية اللقاء وكرار يحاول عباس، هل تكون العرضية حاضرة من عباس لسالم بالراس، يا سالم محاولة بصراوية للميناء، تعود هناك تدخل لكن الإبعاد، تتخلص وتعود لنادي الكرخ، يحاولون العبور
بهذه اللحظات من الكرخي من الكناري. الكرخيون يحاولون، الكرخيون يريدون الفوز بهذه المباراة، لكن هناك تدخل الكرة الماضية من اللاعب مجتبى صالح، والكرة انقطعت هنا بوسط الملعب لعباس ياس صاحب الهدف الجميل الشوط الأول، الهدف اللي عدل نتيجة المباراة خلال أحداث الشوط الأول. لكن الشوط الثاني أضاف هدف ثاني لنادي الكرخ بهدف اللاعب أبو ذر عبد السادة، والكرة تعود هنا من جديد، نقلة من اللاعب كذلك البديل يلعبها بأنس مالك، وهنا انقطعت الكرة من ناجي ناصر، تستمر هنا بوسط الملعب يا ناجي، ان تمررها عادت لعباس ياس، من عباس ياس وتعود بوسط الملعب مجتبى، تغيير اتجاه الكرة باتجاه اللاعب حميد علي. الوقت يداهم احداث اللقاء، هي مستمرة الان، هي مرت الان، يلا لا عادت انقطعت، وتعود لمحمد غالب، من محمد غالب تمريرة طويلة يا محمد، وصلت سهلة للحارس حسين حسن، سهلة للحارس حسن بالكرة الماضية عن الكرخ. نعم، ومنجم النجوم منهم الراحل أحمد راضي، عدنان درجال، خليل محمود، كريم محمد علاوي، سلام شاكر، راحل شرار حيدر، سعد قيس، حارس محمد، أحمد جاسم، حبيب جعفر، والكثير من الأسماء تطول القائمة إذا أردت العد بتلك الأسماء التي مثلت نادي الكرخ. هنا عدت الكرة، وصلت ولأحضان الحارس عن أسماء كبيرة مثلت هذا الكيان العريق، الرحيم كريم وهادي أحمد وعلاء أحمد، عبد الرزاق أحمد، هادي جبار، عزيز عبد الله، عقيل هاتو، قائد ماجد، علي عباس، أبو هيام، والكثير من الأسماء. هي وصلت الآن محمد حسين بتسديده، غادرت أرضية الملعب، الكرة غادرت أرضية الملعب. عادل ناصر، جليل حنون، والمرحوم صبيح عبد علي، شاكر اسماعيل، كريم محمد، كثير من الأسماء التي مثلت الكرة البصرية وخصوصا نادي الميناء. هذه الدقائق التسعة من الوقت الإضافي، هل ينجح الميناء ويعدل نتيجة المباراة؟ نقولها نقطة أفضل من لا شيء، بأن تتقاسمون نقاط هذه المباراة بقمة هذا اللقاء، أم تكون النقاط الثلاثة بجعبة المدرب المصري هيثم شعبان، أو يتقاسمون نقاط هذه المباراة بين كتيبة الشاطر. علما المدرب حسن أحمد درب الفريقين، يشرف على تدريب الميناء ودرب كذلك الكرخ، أيضا درب الطلبة ونفط قيسان والنجف. وعادت الكرة هنا بوسط الملعب، تعود لجعفر، يحاول جعفر عبيس يلعبها من جعفر، والكرة بوسط الملعب، نقلة تعود، لابد أن يستعد الميناء، فكذلك عنده مباراة مهمة ومباراة صعبة القادمة، ستكون في مباراة ربع النهائي أمام الشرطة هنا بهذا الملعب، مباراة ربع النهائي من بطولة كأس العراق يوم الثلاثاء. مرت هنا المحاولة بيصطلها، تنقطع، يلا المرور، ناجي ناصر يلعبها، اياد عبد فرحان لشوكان، هل يحقق الآمال يا عباس ياس؟ من عباس ياس يلعبها لكرار جعفر، عرضية وصلت وراسية، تبعد الكرة لأياد، فتعود من مجتبى وبوسط الملعب، تنقطع ومرت الآن لنادي الكرخ، هذه المرة لأبو ذر عبد السادة بوسط الملعب، يا أبو ذر عبد السادة، هي مرت، والعبور هنا من حسن، يحاول من اللاعب حسن لأنس مالك، يلعب هناك في الجهة اليسرى داخل منطقة 18، تلعب الكرة جعفر، جول للكناري، جعفر عبيس يغرد هنا بأرضية السفانة، يضيف الهدف الثالث لنادي الكرخ، يسجلون ثالث الأهداف بالوقت الإضافي من جعفر عبيس البديل، يضيف الهدف الثالث في المباراة. نعم، هو الشخصي الثالث لهذا اللاعب بهذا الموسم بعد ما سجل
في شباك الكهرباء وكربلاء، يسجل في شباك الميناء جعفر عبيس البديل. جميل يا جعفر، يضيف الهدف الثالث في المباراة. 3-1 ثلاثية لنادي الكناري على حساب صاحب الأرض والجمهور ب3 أهداف مقابل هدف وحيد لنادي الكرخ هنا بملعب السفانة. نعم، سارت الرياح بما لا تشتهي السفن. كنا نظن بأن سيعدل الميناء نتيجة المباراة بالوقت الإضافي، لكن أصبحت الأمور صعبة الآن. من الممكن أن تقلص النتيجة بهدف ثاني، لكن صعب أن تعدل بهذه النتيجة وأنت متأخر ب3 أهداف مقابل هدف وحيد. هي وصلت الكرة هنا، تلعب من عباس، نقلة للاعب مجتبى علي. يا عباس يلعبها لكرار. كرار اليوم مو بيومه. كرار ما قدم المعطيات المعروفة للاعب. كرار كان في كل مباراة يقدم أداء جميل، أداء ممتع، لكن اليوم كرار مو مستواه المعهود. هذا اللاعب شاهدنا في مباراة نفط البصرة قدم مباراة جميلة أيضا في المباريات الماضية، لكن اليوم كرار وأنت تنافس الشباب ضمن هذا اللقاء على ما يبدو هناك تغيير. ارجع يلا على كيفك، ترجع مكابرة ترجع. كرار نعم ياخذ قضية الملعب، اضطر الكابتن حسن أحمد إخراج لاعب كرار، والإبعاد حاضر من الحارس حسين حسن. أبعد هذه الكرة حسن غادرت أرضية الملعب، أبعدت هذه الكرة. مستمرة ندية المباراة بهذه المحاولات ما بين لاعبي الفريقين. تعود وطويلة للأمام، الكرة بالراس عدت لجعفر عبيس صاحب الهدف الثالث، يبحث عن هدف للاعب خليفة. مر محاولة اللاعب أبو بكر، خليفة بتسديدة غادرت أرضية الملعب. أبو بكر خليفة سدد النيجيري وغادرت أرضية الملعب. شاهد مرور هذا اللاعب بعد المحاولة والتسديدة من مكان بعيد حتى غادرت أرضية الملعب. مستمرة ندية هذا اللقاء ما بين الفريقين. ما زلنا نشاهد أحبتي حتى الآن بهذا اللقاء. ويلا يا جعفر، كل شيء يمضي. أكثر الأندية استقبلت الخسارة في دوري نجوم العراق. نادي أمانة بغداد هذا الموسم تلقى 13 خسارة، من بعد نادي كربلاء 11 خسارة، وأيضا نفط الوسط استقبل 11 خسارة، القاسم 10 خسارات، ونفط البصرة أيضا خسر ب10 مباريات. أكثر الأندية تعادلت خلال المرحلة الأولى، وحتى الدخول بالمرحلة الثانية نادي الكرخ تعادل ب9 مباريات، نفط الوسط ب10، الزوراء تعادل ب10 مباريات، والنفط أيضا تعادل ب9 مباريات. سلامة اللاعب، السلامة لكل اللاعبين، سلامة للاعب أبو ذر عبد السادة، صعد أرضا ويشكو من الإصابة. تلعب هذه الكرة وهنا الإبعاد لتلك الرأسية التي غادرت أرضية كايو. يحاول العبور بهذه الكرة، هنا المرور من البرازيلي، هو يحاول العبور على اللاعب محمد غالب، لكن يأتي الإبعاد وتغادر أرضية الملعب. الكرة غادرت أرضية الملعب حتى الآن والمباراة ما زالت مستمرة. عدت هناك، تستمر وتعدي لنادي الميناء من اللاعب حميد، يحاول بهذه العرضية، وصلت لسالم لكن يأتي الإبعاد، تتخلص لتعود مرة أخرى. يلا بهذه المحاولة، بهذا الدخول، بهذا العبور، والكرة تصل هناك من حاتم، لكن يأتي الإبعاد يا حاتم، تتخلص يا حاتم. ومستمر الآن هذه الكرة هي للميناء، للسفانة بهذا الأداء، يبحثون عن تقليص نتيجة المباراة، يحاولون بأن يعيدوا المباراة. كرة بالراس تتهيأ من اللاعب سجاد علاء، وصلت يا سجاد، والكرة عادت بوسط الملعب
بهذه اللقطة، وعادت مرة أخرى للاعب خليفة أبو بكر. خليفة يلعبها محمد اياد، هو قريب من محمد اياد، تصل الكرة الآن يا محمد اياد، محمد غالب. محمد غالب في وسط الملعب. نعم، لحظات وثواني متبقية على نهاية الوقت الإضافي المحتسب من حكم المباراة، والكرخ قريب من النقاط الثلاثة حتى يعود لبغداد ب3 نقاط يخطفها من ملعب الميناء هنا من البصرة الفيحاء. يعود بهذا الكرم وبهذا العطاء، لكن في كرة القدم توجد نتيجة وأداء، وهو حقق اليوم النتيجة الثلاثية مقابل هدف وحيد أمام صاحب الأرض والجمهور. وهنا الكرة من حاتم، يحاول حاتم لعباس ياس، والعرضية يا عباس لسالم، من سالم الارتقاء ويأتي الإبعاد. خلص حاتم، لا زالت هناك دربكة داخل منطقة ال18 والإبعاد حاضر في وسط الملعب. عدت الكرة وغادرت أرضية الملعب، هي تغادر أرضية الملعب. نعم، الميناء يحاولون بأشد الطرق بأن يقلصوا نتيجة المباراة، واللحظات الأخيرة تداهم المباراة. مرت للسفانة، وهذا اللاعب أبو بكر خليفة تعد الآن، هي مستمرة، هي عدت من حسن خالد، يحاول بوسط الملعب، تنقطع من حسن لجعفر، ونقلة هناك باتجاه اللاعب جعفر عبيس، يريد أن نعم يضاعف النتيجة، لكن هنا صافرة حكم المباراة تعلن عن نهاية اللقاء بفوز الكناري ب3 أهداف مقابل هدف وحيد. مبروك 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 لنادي الكرخ، هارد لك لنادي الميناء. شكرا للفريقين، قدما مباراة جميلة. شكرا لحكام المباراة، شكرا أحبتي. ألتقيكم في يوم آخر ومباراة أخرى على بركة الله. تقبلوا تحياتي، أنا محدثكم حسين السعدي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.